السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما كنقول دائما، لا يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا ذهاب أحزاننا. اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض عليك يا رب العالمين. خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي دائما تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا ان شاء الله في واحد الصحة اللي بخير وعلى خير، وتكونوا فرحانين اخوتي العزاز. وكما كتشوفوا اليوم جيتكم فيديو جديد وبوصفه جديدة. واليوم ان شاء الله بغيت ندير شوية د الرغايف وبغيت نشاركهم معكم، علاش لا. وجبت spécial وخلطته مع ال force، درت النص بالنص. ودابا راني درت واحد الخماره حمراء وزدت شوية د الملحة كما كتشوفوا. وان شاء الله غادي نزيد واحد جوج بيضات. هاد البيضات الدور ديالهم انهم كيهشوا لينا الرغايف الملاوي ولا الرغيف، كل واحد كيسميهم بالسميه اللي بغا. درت جوج بيضات لان عندي العجينة شوية كثيرة، وهاد الزبدة هي باش غادي نورقهم، وبالطحين ديال spécial ديال سميده رقيقه. ودابا ان شاء الله على بركة الله غادي نحاول نعجنهم بهذيك مياه دافيه شوية، ماشي بزاف، غير دافيه واحد شوية وصافي. واللي بغى يدير البارد يديرو ماشي مشكل، المهم انا كنديرو دافي واحد شوية بحال كنهرسلو ديك البرودة. ايوا كنتمنى اخوتي العزاز كما قلت لكم تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا وليداتكم فرحانين، وكونوا ان شاء الله في الدراسة ديالهم كيقراو مزيان. الله يعاونهم والله يسهل عليهم يا ربي، والله يفتح لهم البصيرة للخير يا ربي، ويعاون كاع الوليدات والبنات اللي كيقراو في هاد الدراسة ديالهم يا ربي، ويحقق لهم ما كيتمناو. وقلت علاش لا خوتي العزاز ما نشاركش معكم عاوتاني هذا الفيديو، ونهضر معكم شوية ونضحكوا شوية ونتعاودوا شوية كما كنقولوا. ايوا المهم كنسلم عليكم بعدا بزاف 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 النيت بزاف. كنسلم على خوتي العرب كاملين بصفة خاصة وبصفه نهائية وبصفه. المهم كنبعث واحد التحية خاصة من مدينة الرباط الاخوان ديالي فين ما كانوا، في الدول العربية، في الدول الخليجية، في الدول الاوروبية. المهم الاخوان العرب كاملين، وماشي العرب حتى الاخرين ان شاء الله حتى هما نسلموا عليهم ونقول لهم تحية خاصة من مدينة الرباط من عند فاتي ايه اللي هي انا ان شاء الله. اعوذ بالله ما قلت انا. ايوا راني يا خوتي العزاز كنبرد واحد الغدايد في هذيك العجينة مسكينه، وراني نتجنن معاها وكندلك ندلك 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 وكنبين لكم الحداكه زعما راني حادقه. ايوا المهم راني جلست ديك الجلسة ديال الارض، جلسه بلديه. ايوا وعطيت واحد البنيات لهذيك العجينة ودرتها قاصحة في الاول، وبقيت ندلك ونعجن ونزيد الماء وندلك ونعجن حتى ولات ليا رطيطبه تبارك الله، وغطيتها ارتاحت ليا واحد شي شوية. ومن بعد ان شاء الله بديت كنقرص هذيك الملاوي ديالي، وراني مجمعة في الهضرة وكنعجن ماشي بوحدي، راني جالسة مع واحد العائلة ديالي وجالسه كنتذاكر. انا جبت الكسريه ديالي بيني وبينكم للصالون بيت الكلاس وحطيتها وجلست كنعجن وانا كنهضر ومنوسه، ما بقيتش في الكوزينة. وجبت الفرن حدايا فاش طيبت. ايوا راني دابا تبارك الله راه خليتها ارتاحت ليا ديك العجينة، وراني جبتها كنقطعها خبيزات وكنديرها في ديك الزليفه ديال الزيت وكنحط في البلاطو باش ان شاء الله من بعد غادي نبدا نقرصهم. كما قلت لكم اخوتي العزاز انا راني جيت للبيت وجلست وحطيت الكسعه على الارض وجبت الفرن حدايا. ايوا مالي عليها نبقى معذبة في الكوزينة وجالسه بوحديتي، اللهم اني منوسه وكندير رغيفات. وتبارك الله راني درت نيت عرام ديال الرغايف، ماشي شوية. راكو عارفين الدراري تبارك الله كيبغيو ياكلوا مزيان، وكانوا ولاد العائلة ديالي النيت كاينين في هاد الايامات. ايوا درنا لهم واحد الطريح زوين ديال الرغيفه تيبردوا غدايدهم فيه. ايوا المهم اخوتي العزاز، كي دايرين نتوما؟ واش بخير؟ واش هانيين؟ والعائلات ديالكم واش لاباس عليهم؟ ايوا نتمنى اخوتي العزاز ما تبقاو تنساو ليا ديك ال like، راه الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم صحيحتكم، راه كتنساوها ليا دائما. الله يفاجئ عليكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم كل ما كنتمناو. واي واحد كيحط هذيك البصيمه ديالو الله يجعلها له بالمليون د الحسنات في الاخرة ديالو يا ربي، يا ربي امين يا ربي. وتفاجئ علينا وعلى جميع الامة الاسلامية يا ربي. كما كتشوفوا بنت اختي راه جالسة كتعجن معايا، حتى هي جالسة كدير الخبيزات ديالها حتى هي ودير الملاوي ديالها. ايوا خليها تتعلم تبارك الله. راني حطيت داك الفرن حدايا كما كتشوفوا، ودابا ان شاء الله غادي نبدا نقرص. ايوا قلت لكم اخوتي العزاز، كي دايرين بعدا نتوما؟ واش مزيانين؟ واش فرحانين؟ واش بخير؟ واش على خير؟ واش وليداتكم مزيانين؟ ايوا الله يعاونهم يا ربي. وحاولوا على وليداتكم ما تبقاوش تعصبوا معاهم في القراية، راه مساكن تيضغطوا عليهم بزاف بقوة القراية، والله العظيم الا كيشارجيوهم بزاف. ولكن ما عندك ما دير، راه الحياة هي هذه، الحياة اللي ما قراوش وما داروش واحد المستقبل ديالهم راه ما كاين والو. ايوا الله يعاونهم والله يسهل عليهم يا ربي. وكما كتشوفوا دابا راه تبارك الله العجينة ديالي طلقات، ودابا راني بديت كنقرص هذوك المليويات. جاتني هذيك الكسريه ضيقه شوية، ودرت غير هذا البلاطو، وتبارك الله راه بديت كنقرص فيه، كندهنو بالزيت هو، وكنقرص هذيك الخبيزه ديالي وكندهنها بالزبده، ومن بعد كندردر عليها شوية ديال السميده رقيقه صافي، وتنبدا نطويها الطويل عادي. راكو عارفين اخوتي العزاز دابا راه كلشي تبارك الله كيعرف. غير المهم كنشاركوا مع بعضياتنا هاد الفيديوهات، وكنستافدوا من بعضياتنا، وكنتعاونوا على هاد القناة بعضياتنا. وكنتمنى يا ربي كل واحد داير شي قناة الله يسهل عليه فيها، والله يعاونوا عليها، والله يحن عليه القلوب اللي بداو يتعاونوا معاه ويكتبوا له دوك les commentaires ات الزوينين ويعاونوه في ديك اللايكات. انا والله القسم اخوتي العزاز الا كنبقى نتفرج بالسوايع في الفيديوهات، وكمان ما يمكنش ننسى شي واحد ال like، كنركز عليه مزيان، كنحاول نكتب هذاك les commentaires ونتفرج في الفيديو، عاد نرسل داك ال commentaire، وعاد من بعد كندير داك ال like. ايوا الله يجعلو لنا في الحسنات ديالنا يا ربي، واللي دار شي حاجة الله يجعلها له في الحسنات ديالو يا ربي امين. ايوا كما كتشوفوا راني غاده وكنطوي في هاد الرغيفات تبارك الله، وتا طويت كلشي ما شاء الله. عاد من بعد بديت تنطيبهم. وفي الحقيقة داك الفيديو فاش داك ال partie اللي كنت كنطيب فيها مشات ليا، ما عرفتش علاش ما لقيتهاش في التليفون، واش ما تصوراتش واش ما نعرف. المهم راني كنكمل الملاوي ديالي، كندهن بالزبده وتندهن وتندردر ديك كما قلت لكم السميده، وكنطوي الملوي ديالي ونحطو. ايوا درت الفران حدايا داك اللي كيقولوا له ما عرفت سميتو كاع والله ما عقلت داك الفران، المهم اللي كنديروا عليه الطنجره نطيبو فوقو هو اللي درت. ودرت مقلة كبيرة وبديت تنطيب، وفي ساعة تبارك الله ساليتهم ما شاء الله عليا، والله يحجبني والله يسهل عليا حتى انا، والله يعطيني داكشي اللي كنتمنى. ايوا دعيت معكم شوية، ندعي مع راسي شوية حتى انا. الله يسهل عليكم، الله يفاجئ عليكم، الله يعطيكم صحيحتكم، الله يرحمنا بالشتا يا ربي، ويعطيها لنا على قد النفع يا ربي امين. الله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يرحمنا يا ربي. رحنا والله العظيم كنطلبوها بالليل وبالنهار من سيدي ربي، ونتمنى سيدي ربي يسمع منا الدعاء يا ربي، على وجه الصبيان وعلى وجه الحيوانات وعلى وجه وعلى وجه. المهم راه سيدي ربي عارف. ايوا كيما كتشوفوا اخوتي العزاز راني ساليت الملاوي ديالي تبارك الله، وها هما طابو وجاو زوينين وجاو صغيورين وجاو مقرملين. ايوا حطيناهم وحطينا ال confiture وحطينا الزبدة وحطينا الحلوه. ايوا راه عمرنا بريريد ديال اتاي، وحنا الحمد لله كلينا وشربنا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. وكما قلت لكم اخوتي العزاز، ما تنساوليش ال partage واللايكات الا كان ممكن، وتبقاو على خير وفي امان الله اخوتي العزاز.